لازم ما ازود طبقات كثير، عشان يعني اكيد هيك رح اتعب، فاهمين؟ فما بدي هيك وجهي زيت، او ما بدي، ما بعرف، ما بدي هيك يكتل، وما بدي ادمع يا رب، لانه اذا دمعت مشكلة. شوي على الانف هيك، شايفين فرق؟ okay بعرف انه صغر عيني الوضع، بس يعني حنحط لسه ماسكارا وهيك، يعني انتوا استنوا عشان تشوفوا. okay السكوت شوي بشع، بدي احط اغاني بس يعني ما راح اروح اجيب هلا هذا، وانا يعني ما عندي موبايلين وهيك، فاهمين؟ لا موبايل واحد بكفيني. الناس اللي بعرفها بيحكوا لي يعني وين موبايلك الثاني؟ موبايل الشغل، موبايل الشغل. بحكي لهم حبايبي انا كل شيء بموبايل واحد، انا يعني يا دوب اني اصلا متحامله عندي موبايل واحد، يعني اصلا ما بضيع وهيك، فاهمين؟ يعني كيف يكون عندي موبايل ثاني؟ مش فاهمه يعني كيف تتحملوا. okay بابا عنده موبايل ثاني، يعني بابا عنده واحد للشغل واحد هيك، بس هيك بضل ضايع، فاهمين؟ فانا موبايل واحد مكفيني وشغلي مع بابا، فانا مرتاحة. ايش رايكم اظافري؟ اسمعوا okay بعرف انهم كثير قصار، بس كانه حلوين صح؟ يعني انا ما بحب اظافر القصار كثير كثير، هدول كثير قصار، يعني كانهم هيك كثير قصار، يعني عملوا، يعني انا اظافري already صغار، فهيك كانه ايد بنت صغيرة، يعني ما okay okay انسوا اللي حكيته كله. هلا حطيت ال powder هيك، هون لسه ما حطيت اشي، هون ما راح احط ال powder، راح اخذ الفرشاي الكبير. صح جبت فراشي جداد هدول نفس اللي عندها اياهم، لانهم هيك كثير حلوين vintage وهيك وحلوين يعني، فجبتهم من امازون. باخذ powder هيك وبس راح احط هون، يعني هذا المنطقة ما راح اكتر فيها powder عشان ما بعرف ليه، عشان ما بعرف ليه، بس هيك كلام. هاخذ powder هيك وبس اوزعه هون، لانه هون ما ثبتت انا، بس اهم اشي اثبته تحت العين، حوالين الانف، الجبهة. الجبهة مو كثير كمان مهمة صراحة، يعني الجبهة لو بتلمع عادي cute حلو صح، حسب اي نوع اي نوع زيت، فاهمين؟ بس انه يعني هيك. okay حاسة الدمعة عم تنزل فرح اعيط هلا. okay ما بحب المي كثير بشعري، هو يا حر يا انا هيك مش عارفه، احس حالي هيك، انسوا. المهم انا بحب اشرب بيبسي diet وهيك، بس خلص مي بكفي. شو هلا؟ حواجبي. okay حواجبي بس بحط منو ايش بدك. okay شوفوا انا ما بعمل حواجبي، okay ايش في، بس لانه هيك اليوم غير وهيك رح احاول اني احط هذا الجل تاع NYX بس اللي فيه لون. okay بحب ما اندم ما اندم. okay بس من هون، فاهمين؟ هيك. okay بس هيك، وبعدين اكمل بهذا الجل لانه هذا بيثبت يعني هيك 24 ساعة عن جد، وصعب تشيلوه هيك، بس عادي كتير حلو لانه هيك. وانا انه حواجبي ما بدها اشي، بس تمشيط وخلص وهيك، فاهمين؟ اسمعوا والله بالحقيقة عندي حواجب، مش عارفة ليه هيك بالكاميرا. انا هنا عم بطلع هون، هون عندي حواجب، هون ما عندي حواجب، بس انه في حواجب، تخافوش تخافوش علي. ايش هذا؟ محطوط جل هون؟ ايش اللي وصلوا هون؟ يا الله طلعوا. okay okay it's fine guys، رح نظبط الوضع. اعمل حالي مش شايفة. okay الحواجب خلصناهم. ايش هاد؟ لي فترة طويلة ما بحط ايلاينر، بس بحط بني، فاهمين؟ بس مش اسود، زمان ما حطيت اسود، ف تعالوا نحط اسود. حندم ولا ما حندم؟ ما حندم، يلا حطي. okay هاي بدها تركيز، يعني هلا لا ما راح، ما بدها تركيز، بس لما اصور ما بعرف اعمل، فبسم الله. ايش في هون. okay سكر اخوي. okay guys هلا ما فيش اشي، بس طلعوا علي. كتير صغير، ايش هاد؟ لا عادي خلص خليني هيك basic. بنحط رموش، الوضع بصير تمام. اوه okay حلو حلو، اسمعوا حلو، بس يعني هيك ايش في؟ اسمعوا هو حلو والله، طلعوا يعني حلو. لا استنوا شوي، في شي غلط. لا حلو حلو، بس مع الرموش بيطلع احلى. هلا كيف حعمل هاي الجهة نفس الشي؟ اصبروا اصبروا. مش عم بستوعب. هم نفس الاشي، بس هذا اطول وهذا اطول بطريقة emo هيك، فاهمين؟ ما حبيت. okay okay، نكاشة ودان تحل الوضع، بس انا هاي كنت حقول بضلوا يختفوا من عندي. عن جد ما بتحسوا هدول بضلوا يختفوا من عندكم وما بعرف وين بيروحوا يعني. okay okay، استنوا شوي نعمل هيك عشان نعرف شو نعمل، شو نعمل. okay رد اني حاسه حالي white wash هيك بيضة بيضة، بس استنوا شوي يعني عادي، استنوا لما تشوفوا ال final results يا اخوان اتكلموا، اتفقنا؟ okay اوه اخيرا. اسمعوا هذا احلى والله، انه هذا احلى، ما حد حيعرف اصلا، ما حد بيعرف يحط ايلاينر قدي. صح السوشي يا اخوان، انا جوعانة اصلا، مش عارفه اذا انا جوعانة صراحة او هيك هيك، بس بتوحم على كيفي، بس ما اكلت يعني بيحق لي. بعرفي انا هيك، بس انا فاتحة ايش في ايش في ايش في، انا فاتحة بس هذا الضوء وهذا الضوء من تسريحه، الباقي كله لافيته انه مسكريته، لانه اذا في كثير ضوء بنحول وما بعرف احط make up، وهيك بشوف كل العيوب بتاعت ال make up، فهو no thank you والله عن جد انه اشي مش حلو يعني. فانا يعني انا الاشي اللي ما بحبه make up artist انه لما يعملوا لكم بضوء قوي okay عشان يشوفوا كل اشي وهيك، لما يسكروا الضوء المكياج معفن. طب ما انا ما راح امشي بالحفله وانا الضوء والضوء ممسوك هيك يعني، ما راح اخلي flash light على وجهي وامشي بالحفله، حيكون حسب الاضاءة موجودة. يعني اذا الضوء معفن هناك لازم make up تعمليه على حسب كل الاضويه، مش على ضوء واحد. انه انا يعني عم تفهموا علي؟ okay استغفر الله، ما قصدي حدا، انا بس عم بحكي عن اللي بشوفهم تيك توك وهيك، فاهمين؟ يا اخوان اسمعوا، كان عندي هون سبايدر مان وانقطعوا، بس مش عارفه وينه. استنوا طلعوا هاي، شايفين هاي انقطعت. والله انه كنت كثير مبسوطة عليه وهيك. هلا اتوقع اصلا ما فيني اروح اشتري لانه اصلا مش موجود، كان لفترة معينة، بس يلا خير. هلا عملنا eyeliner okay، بس صراحة لسه مو مقتنعة فيه، هو بده بس سحبه هيك، بس رح نعملها بعدين عشان اذا هلا سحبته خربت رح انجن. المهم هلا رح ناخذ ال powder هيك كمان مرة ونخليه تحت العين بدون ما نخلطه. هلا ليش ما بعرف، بس هيك يعني عشان احس حالي انه انا بعدني بحط make up، مش اني يعني خلصت. هيك بس نخليه تحت العين، بمزح مو بعرف ليه بنعمل هيك، عشان لما هلا احط على عيني، مش على خدودي، على عيني، لما احط هيك اللون يعني لما ينزل هيك اعمل هيك بيروح. وخلص. فهمتوا؟ فهمتوا؟ اعمل هيك وبيروح. هيك بدها سشوار. جننتني يا اخي، كل ما سكر الباب حد بدق علي، بدي انجن هلا، حلوا عني. المهم ما طلبت wings. Stop guys، هاد خالدكم تشوفوا. Don't talk to me. بدك؟ شو هاد؟ Snap Snap ما بتيجي. بدك؟ Two pieces are left. Ciao. والله كنت اكلهم بس خلص خليني اخذهم. مبسوط؟ Guys ما بعرف اذا اخذت بين بال story او لا. خذوا خذوا معك، كبوا. حطوا هون الطاولة برا. حطوا برا الطاولة. عفوا. ما طلبت بس اذا ميرا. اسمعي، شو طلب اللي بدي؟ طلع بال story عشان خالد ما بيحب يطلع. Okay ما طلع. خالد ما بيحب يطلع، okay؟ يمكن لقدام يطلع، بس لهلا هو ما بده يطلع. وانا بحترم هذا الاشي. ايش ال glue المعفن هذا؟ انا فكرت. Okay guys، هلا حعمل لميرا مكياج اختي يعني. هيك صح، هيك شعر احلى صح؟ على فكرة guys، انا على فكرة مين اكبر؟ انا اكبر. مين اكبر؟ انتي. بكم سنة؟ كم عمرك؟ 4 سنين. قولي لهم كم عمرك؟ 12. عمرها 12 سنة يا اخوان، يعني مش عارفة ليه كلكم بتفكروها اكبر. عمرها 12، انا عمري 16. بس والله بحاول تفرض كلامها علي ما بتقدر. شو قلت؟ المهم هلا حعملها مكياج ورح ارجع لكم. المكياج رح يكون اكيد قريب من تبعي عشان انا ما بعرف اعمل اشي واحد، بس الرموش ما حيكونوا هيك عشان هي يعني هيك لعمرها ما بيناسب، فاهمين؟ احسن كبيرة يعني، بس انه ايش في خربوا. خلص bye guys. Bye. Okay guys، خلصت الميك اب شو تبعها. رايكم؟ يلا هلا حت اكمل لها شعرها وكذا، وانا حزبت رموشي حلبس.